شوفوا الغاز، شوفوا الغاز فين تيخرج، يعني راه عمرات. كما كتلاحظوا معايا الاخوان، ها هي البوطه خاوية ما فيهاش الغاز، zéro gaz. ها انتم الراس راه مزير، ها انتم انا تندور ما فيهاش الغاز كاع، خاوية في خطره. دابا غادي نعمرها قدامكم الاخوان، ما تنساوش الله يجازيكم بخير شي like شي commentaire، بارطاجيو باش كلشي يستافد. يلا خليكم معايا نعمروا البوطه دابا. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. تحياتي لجميع المغاربة وجميع العرب وجميع الامة الاسلامية في انحاء العالم، وتنشكركم بزاف الاخوان على ال partage ديالكم، على اللايكات، على الكومونتيرات، كتحفزوني وكتفاعلوا معايا. الله يجازيكم بخير الاخوان وشكرا لكم بزاف. اليوم الاخوان الفيديو ديال اليوم غادي نبارطاجي معكم الطريقة كي غادي نعمر البوطه، الطريقة باش غادي نشحن هاد البوطه الصغيرة ديال الخرجات ديال ال camping. كما كتشوفوا معايا هاد البوطات الاخوان الصغار تيستعملوهم الاخوة اللي تيديروا الرحلات، اللي تيديروا الصيد، يعني ممكن انك تخرجها معاك في السيارة ديالك، طيب عليها شي براد ديالها، شي اكله خفيفة، دير عليها حتى الطاجين الاخوان. هاد البوطه هادي كنعمروها من البوطه الكبيرة كما كتشوفوا معايا، البوطه الكبيرة غاز ها هي الاخوان. دابا غادي نلصق هاد ال tuyau هذا غادي نلصقو في البوطه الكبيرة، يعني direct، ها هو كما كتلاحظوا معايا بلا تندور بلا والو، وهذا غادي نلصقو في البوطه الصغيرة. بسم الله. دابا بعد ما لصقت ال tuyau غادي نقلب البوطه. يعني انا قلبت البوطه لتحت باش يهبط الغاز الاخوان لتحت. الا خلينا البوطه واقفة كما كتعرفوا البوطه راه تيكون فيها الريح والغاز، يعني تيكون الغاز لتحت والريح الفوق. يعني فاش نبغيو نعمروا هاد البوطات الصغار خاصنا نقلبوا هاد البوطه الكبيرة باش يهبط لنا الغاز لتحت. دابا راني قلبت لها الراس ديالها في لاصق ال tuyau لتحت. انا غادي نعمرها الاخوان وغادي نجربها قدامكم. ها هي، بسم الله توكلت على الله. قبل الاخوان ما لصقت ال tuyau في هاد البوطه الصغيرة، يعني خاصني نطلق الغاز ويبان ليا تيخرج غير الغاز، يعني ما يبان ليش تيخرج غير الريح. ها انتم شو الغاز. دابا غادي نلصق هذا الراس هنا الاخوان. هي لصقتها هنايا. هي راه تتعمر الاخوان، راه كنسمع انا الغاز تيهبط. يعني الطريقة راه ناجحة الاخوان 100%. كون ما كانتش ناجحة الطريقة كاع ما نبارطاجيها معكم. اليوم ان شاء الله غادي نعمر هاد جوج بوطات هادو. انا راه تيبان الغاز تيتسمع، راه تتشحن البوطه، يعني فاش غادا تعمر غادي يقطع الحس ديال الغاز. فاش يقطع الحس ما بقاوش تنسمعوا الحس ديال الغاز انه تيدخل في البوطه، نعرفوها راه عمرات. هيا غادا تعمرها الراس ديال البوطه، غادي نجربها قدامكم الاخوان. عرفتوا هاد البوطه هادي باش زوينة، احسن من ديال العمارات. انا الاخوان كما كتعرفوا تندير الخرجات وتندير الرحلات، يعني خصني على ما نطيب كنستعمل البوطات يعني اللي تيلصقوا يعني تيعمروا، تنشري العمارات. يعني تنكون خارجه الاخوان خصني شي 4 العمارات، خصني 6 العمارات، على حساب التراجع وعلى حساب الرحلة اللي عندي واش طويلة ولا قصيرة. يعني فاش تتبقى تشري دوك العمارات تتخوى تتحيدها تترميها، عاوتاني لصق عمارة تتحيدها تترميها، تيشدو لك حتى l'espace بزاف الاخوان. هذه باش زوينة تتعمرها، ممكن انك تخوالك في شي بلاصة، ممكن تشوف شي مول الحانوت، شي واحد يعني شي واحد تتعرفو يعمرها في المنزل ديالو، يعني مزيانه. ماشي بحال العمارات تتلصق عمارة تتحيدها تتخوى تترمى تعاود تلصق عمارة. هذه باش زوينة تتعمر تتعاود تخوى تتعاود تشحنها يعني من البوطه الكبيرة، يعني تدوز واحد المدة. حتى هذه راه كدوز واحد المدة طويلة الاخوان. هاد البوطه تاع الاخوان ديال برا ديال اوروبا. يعني انا غادي نقول لكم الاثمنه ديالها. انا دابا راه خلي ديك البوطه تعمرها الاخوان، غادي نتذاكر معكم شي شوية في هاد البوطه، غادي نقول لكم الاثمنه ديالهم. هذا الاخوان يعني الا شريتيها يعني نقية مازال جديدة كما كتشوفوا معايا، هاد البوطه هادي راه مازال نقية، هي مكتوبة فيها غاز. يعني فاش تتكون مازال يعني نقية وبالصباغه ديالها d'origine يعني راه تتكون باينة. يعني الا شريتيها نقية بحال هكا يعني غادي تديها بديك 4000 ريال، 200 درهم، 4400 على حسب. ولا شريتيها مستعملة، الا كانت مستعملة الاخوان يعني مستعملة في المغرب راه تتكون باينة، يعني تتكون موسخه وغادي تكون مصديه. وإلا كانت مصبوغه راه تتكون باينة، يعني خصها تكون هكا الصباغه ديالها d'origine وفيها هاد الكتابة هذا، فيها هاد اللوغو هذا ديالي، يعني باش تتبان البوطه انها d'origine، يعني تتكون مازال نقية. هي ال bouchon ديالها. وإلا شريتيها مستعملة يعني قديمة غادي تديها بديك 100 درهم، 150 درهم. وإلا شريتيها جديدة هكا براويه يعني تتكون مستعملة في برا ولكن تتكون نقية، يعني غادي تديها بديك 4000، 4400، 4600 على حسب. هذا ال bouchon ديالها. يعني ما بغيناش نستعملوها تلصقوا لها هذا ال bouchon ديالها باش ما كتخرج لا ريح لا والو. هانتوما ها هي الاخوان، ها شو هادي واش عمرات ولا مازال. اخوان الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين، اللهم تعالى يسهل عليكم. ما تنساوش ماشي like، ماشي commentaire، ماشي partage، باش كلشي يستافد. انا راه بدات تتعمر تقريبا، راه تتهز كيلو ديال الغاز الاخوان. ان شاء الله غادي نجربها قدامكم. ها هو الراس، غادي نعمر جوج بوطات. ها هو كما قلت لكم دائما نقلبوا البوطه قبل ما نشحنوا هاد البوطه الصغيرة، غادي نقلبوها يعني الراس يجي لتحت باش داك الغاز يهبط لتحت. فاش كنت تعمر نحاولوا شوية نزعزعوها هكا، يعني باش تتخربق ديك الريح اللي في وسط منها مع الغاز، يعني باش تزيد تسحن بالغاز. باش نكونوا تنعمروها نحاولوا نبيرجيوها، يعني غنحلوها بحال هكايا. بحال كنبيرجيو ديك الريح وتنعاودو نزيرو باش كتزيد تعمر. كون كان عندي الميزان الاخوان غادي نديرها فوق من الميزان، يعني وغادي يبانوا لكم الرقومه ديال الميزان، هي كتعمروا الرقومه تيتزادوا تيطلعوا باش نعرفوا انها كتعمر. ولكن بلا ميزان بلا ما والو غادي نعمرو هذا بلا ما نستعملو لا ميزان لا والو. هو راه عندي الطاندور، ولكن حيدت الطاندور، يعني درت الراس direct كما شفتوا معايا بلا طاندور، لان ما الطاندور الا لصقنا فيه ال tuyau باش نعمرو هاد البوطات الصغار يعني ما كيدوزش الريح مزيان، ما تيدوزلناش الغاز يعني بكثرة، الغاز الكافي. كما كتروا هذا فيه ال réglage، يعني تيعطي العبار، يعني هذا تيخدم الفران، تيخدم البوطات، يعني تيعطي العبار ديال الغاز، يعني ما تيعطيش داك ال compression مجهد. ولكن دابا مع بغينا نشحنوا هاد البوطات الصغار يعني خاصنا ال tuyau direct للبوطه الكبيرة، يعني باش يكون ال compression مجهد ديال الغاز، باش يخرج الغاز مجهد الاخوان، باش نشحنوا هاد البوطات هادو. الطاندور ما خدامش. دابا الاخوان واخيرا الاخوان عمرات البوطه صافي، ولات pleine، الغاز ما بقاش تيدوز، يعني ولات ثقيلة. هذه اللي خاوية راه خفيفة، وهذه اللي عمرها راه ولات ثقيلة، تقريبا فيها شي كيلو ولا كيلو زيادة. دابا غادي نقطعوا الغاز باش غادي نجربها قدام. دابا غادي نسد البوطه. عرفتو راني حلها حتى اللفة، نحلها كامل، نسدو حتى هاد الراس هذا. باش نحلوها الاخوان نحاولوا نبيرجيوها شي شوية. هانتوما شوفوا الغاز، شوفوا الغاز فين تيخرج، يعني راه عمرات. دابا غادي نلصقوا الراس. ها هي الاخوان، ها هي البوطه دابا الاخوان عامرة ناضيه. هانتوما كتسمعوا الغاز، ها هي شاعله دابا. الطريقة تمت بنجاح. يلا تحياتي لكم الاخوان، وشكرا من شاهد الفيديو من البداية حتى النهاية، وشكرا لكم على التحفيز ديالكم وعلى ال supportage ديالكم، على اللايكات، على الكومنتيرات. وتحياتي لكم جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو الاخوان.